يقولوا لنا طيح الشتاء تحبط، احنا ما نشوفها. بصح كيما فلفل الحلو، الطوماطيش، on est pas obligé de les acheter. لا لا، ايه ماناش في وقتها. وعلى زمان كنا ناكلوها في هذا الوقت، ما كناش ناكلوها في هذا الوقت. هاي ليك ولا غالب، احنا نخمو على الفقير اللي ما يقدرش.